اليوم تلاقينا في nouvelle vidéo. رايحين نديرو مع بعض ب la même pâte، نديرو زوج صوالح، نديرو des beignets et des donuts. بصح les beignets و les donuts ما حاش نقليوهم، حنديروهم au four، يطيبوا لنا في ال four. Donc واش نحتاجو؟ نحتاجو 500 غرام فرينه، نسحقو 100 غرام سكر، نسحقو زوج حبات بيض، نسحقو حليب. انا عندي هنايا الحليب قارص، d'accord، يعاوننا في التخمار احسن. اللي ما عندهاش حليب قارص دير حليب عادي normal. نسحقو مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، نسحقو paquet خميره ال gâteau، la vanille و 3 مغارف زيت. دوك نعاود لكم المكونات كي نكون نخدم. Bon، هنايا عندي 500 غرام نتاع فرينه. واش ندير معاها؟ ندير معاها 100 غرام تاع سكر، نخلطو كامل النواشف. نزيدو مغرف كبيرة نتاع خميره تاع الخبز، نزيدو paquet تاعنا نتاع la levure chimique هكذا باش نقصو الزيت. القليان هذاك ماشي مليح بزاف، تقدروا تستعملوهم كما يقولوا، ديروهم تخدموهم وديروهم في congélateur وديروهم لهم جا لوليداتكم. نخلطوا هادوما. شوفوا، درت 500 غرام فرينه، درت 100 غرام تاع سكر، مغرف كبيرة تاع خميره الخبز و paquet تاع la levure chimique. ندير مغرف كبيرة تاع la vanille باش نسم. ما ننساوش bien sûr الحاجة المهمه، الملح، parce que يعدل لنا الذوق نديروه. دوك واش نديرو؟ نديرو 3 مغارف حتى ل4 تاع الزيت. وحده، اللي يحب يدير زبدة يدير زبده، انا راني درت 4 مغارف زيت. واش ندير تاني؟ ندير زوج حبيبات بيض ديالي، بسم الله. Voilà، ان شاء الله الوصفات يعجبوكم وراكم تطبقوهم، ونتمنى كما يقولوا المشاركة تكون اكثر في القناة والتفاعل يكون اكثر. بارطاجيو مع les amis تاعكم، بارطاجيو مع احبابكم هكذا باش القناة تكبر، تكبر بيكم وليكم. هنايا هاني خلطت البيض، شوفوا. دوك واش نزيد ندير؟ نبدا ندير الحليب. قلت لكم هنايا انا الحليب toujours كي يدور لي هكذا كي يقراص ولا jamais نرميه، نخليه في الفريجيدير ونخدم به. وشنو كي تجو تخدموه وتجبدوه من قبل. هاوليك شوفوا déjà ويبان بليك c'est du lait un peu caillé. نخلطوه هكذا. دوك نوري لكم القوام ومن بعد نحطوها تتعجن في ال pétrin. نزيد شوية هذا قيس كاس حليب. كما انا هنايا عندي حليب قارص، هو حيعاوننا في la fermentation وتجينا الحاجة ديالنا خفيفة خير. دوك هنايا نحطو في ال pétrin، نركب الكروشي ديالي ونخليه يتعجن لي مليح. دوك نوريكم القوام نتاع la pâte، بسم الله. Voilà، هاي ديك la pâte، هاي ليك la pâte تاعنا. شوفوا تعجنت، شوفوا كيفاش تجي légèrement تلصق هكذا. نهبطوها نخلوها ترتاح تخمر bien، ومن بعد نعاودو نولو نخدموها مع بعض. pâte à beignets تاعنا خمرت، شوفوا الله يبارك، خلوها تخمر مليح. واش وجدت هنايا؟ وجدت la confiture. انا راني حابة ندير في les beignets، دوك نفهمكم. دوك les beignets حنايا نطيبوهم، تحبوا تحشيوهم دوكا كيما حندير انا، تحبوا تخلوهم حتى يطيبوا باش تحشيوهم. انا je préfère نقص عليا التعب، donc نحشيهم دوكا، نخليهم يخمروا ونطيبهم. Les donuts نطبعوهم، نخلوهم يخمروا ونطيبوهم، après نديروا لهم le glaçage. Donc لهنا انا خيرت نحشيهم بالمعجون تاع القارص باش ما يجونيش بزاف حلوين. وانتوما واش عندكم معجون، نتوما واش عندكم دوزان. حطيت لهنايا شوية ما قدامي باش نغلق les beignets كي نحشيهم. عندي الحلال وعندي bien sûr la farine. نهبط la pâte à beignets تاعي. ما تنساوش بلي la pâte تاعنا راهي تلصق. نجيب le coupe-pâte، نكمل لكم شوية. Voilà نديرو نفرشو la farine ديالنا، نجيبو le coupe-pâte ديالنا نديرو له شوية فرينه ونجو نهبطو به la pâte à beignets تاعنا. راهي خمرت الله الله. نديرو bien la farine على la pâte ديالنا ونقلبو باش هذيك اللي لصقت تتنحى، parce que من بعد حتشرب لنا هاد الفرينة. بصح نحاولوا ما نديروش بزاف الفرينة. هاكيك شوف تقدروا تبسطوها غير باليد، كون تقدروا تبسطوها بالحلال. Voilà انا نعاون روحي بالحلال. Voilà خلوهم كيما les donuts، نخلوهم شوية ملحمين باش يجونا شوية طالعين، ما يجوناش مقرقشين. Les beignets لا les beignets puisque حنديرو deux وحنحشيو، donc واش نديرو؟ نخلوهم رقاق puisque حنديرو deux كما يقولوا deux étages. الاولى من بعد نديرو الحشوه، من بعد نديرو زوج. دوك تشوفوا معايا. ننفضو الفرينة الزايدة ونحاولوا نديروا la pâte تاعنا كامل قد بعضها. La pâte خفيفة، نحو la trace نتاع صباعتين ونجو. انا حبيت هاد le moule، ما حبيتهمش كبار بزاف، نتوما طبعوا كيما حبيتو. نبدا نطبع في les donuts هما الاولانيين. Voilà ندير هكذا، نجيبو كاش حاجة نتقبو بها الوسطاني. عندي une douille هنايا، عندي السنيوه ديالي اللي نطيب فيها، نحكم directement نحط في السنيوه، نسقم لهم la forme. شوفوا les donuts خليتهم 1 سنتيمتر، نحطهم في السنيوه ديالي للوسط تاع la pâte، نواسو بالطابع ونحوه. هذا ما كان. عامليك les donuts تاعي دوكا نخليهم يخمروا، ومن بعد كي يخمروا مليح نشوفوهم. نجو نخدموا مع بعض les beignets، نوري لكم quelques-unes، ومن بعد نطم العجينة هادية، نحلها نرققها شوية كما قلت لكم، ونجي نحكم السنيوه ديالي toujours اللي تروح لل four pour les beignets. هاي ليك نطبع كما طبعت pour les donuts، نطبع هكذا. نلم العجينة الباقية. دوكا هادي تاني حنديروها des beignets، ندير وحده ولا زوج قدامكم، نديرو زوج. غادي نزيدها les donuts باش تجيني العجينة كاملة. ها سنيوه معمره plutôt. نجو دوكا les beignets. Les beignets ما نحتاجوش نواسوهم، ما نحتاجوش نتقبوهم ولا قلت لكم نرقوا شوية العجينة. واش نديرو؟ حاجة الاولى باش تلصق لنا la pâte، نديرو le tour تاعها بالماء هكذا. نجو نحطو كمية نتاع المعجون، نديرو كمية مليحة هكذا، ونحطو la deuxième pâte تاعنا، نقرصو هكذا. Voyez هكذا نضمنوا بلي حيتهواو من الداخل. نجو نعاودو نطبعوا ال beignet تاعنا ونسقموه il est soudé. هاوليك il est soudé le beignet تاعنا، نحطوه نزيدو ندوزو لواحد اخرى. هاي تبان قدامكم. نحطوا la confiture، قلت لكم la confiture ديروا la confiture اللي تحبوها نتوما. انا راني درت القارص parce que عندي، de préférence سبقوا الماء، وندير الماء هكذا باش يتسوداو لي les beignets ديالي، ونجي نحل هادية ونحطها فوق هادي هكذا. الضغطو مليح، ها هكا، ونحطو ال beignet تاعنا يخمر كيما حطينا les donuts يخمروا. نجي هنايا نكمل نحل هاد العجينة ونكملها كامل ونتلاقاو. هامليك les beignets تاعنا دوكا خمروا، شوفوا les donuts aussi خمروا. دوكا راني شعلت ال four نطيبهم 150 بالمروحه، وإلا احتاجوا باش نحمرهم الفوق نحمرهم، ومن بعد نتلاقاو باش نديروا la décoration تاعهم مع بعض. ليك les donuts تاعي راهم واجدين، شوفوا خفاف يجوا هشاش. راني ذوبت هنايا le chocolat، ما زدت والو، نعاودك ذوبوا شوكولا اللي عندكم. وعندي لهنايا des bonbons، عندي هادوما، عندي هاد ال vermicelle، عندي هادوما هنايا، هادوما forme de cœur، عندي plusieurs genres de bonbons، عندي هادو. دوكا نبداو نكلاصيو les donuts تاعنا، نكلاصيوهم ونحطوهم كما يقولوا يواسو، نحطوهم ينشفوا. نجيب برك باش نكلاصي، voilà نحطوهم هكذا. نجيب une cuillère وندير je glace mes donuts هكذا. تقدروا carrément تغطسوهم ومن بعد vous les décorez كيما حبيتو. تقدروا ديروا كشغل genre de طليه sucre glace مع شوية مع مزهر، شوية قارص اللي ما يحبش الشوكولا هكذا. دوك نكلاصيهم كامل، نخليهم يقطروا مليح. Les beignets تاعي entre-temps راهم يطيبوا كيف كيف، دوك on va les décorer ensemble، ومن بعد نتلاقاو ونشوفوهم. عندك les donuts تاعي راني décorer فيهم. جات بنتي شافت قالت لي زعما واش من la couleur جات bien. ديروا نتوما واش عندكم، نتوما واش عندكم la décoration. قلت لكم تقدروا ديروا خطوط بالشوكولا، كم تقدروا ديروا كيما درت انا هكذايا هنايا juste des bonbons هكا. نكملوا نديكوريوهم كامل، شوفوا هم هايلين. ومن بعد نبداو نديروا la décoration نتاع les beignets. هامليك voilà دوك كملت la déco. شحال خرجوا لي؟ خرجوا لي هنايا 12 donuts. بنتي هاي دات كلات وحده، دوك نخليهم ينشفوا. وهام ليك les beignets ديالنا، شوفوا les beignets طابو، شوفوا شحال راهم خفاف. دوك نديكوريوهم مع بعض. Les beignets خرجوا لي 10 beignets، donc هاد la quantité تاع 500 غرام الله يبارك خرجت vraiment حاجة كبيرة. دوك les beignets تاعنا نحكموا le beignet، شوفوا كيفاش راهو طري. عندنا هنايا المعجون اللي خدمنا به، وعندنا le sucre. واش نديرو؟ ندهنوه بالمعجون اللي خدمنا به باش يجينا le même goût هكذا بال pinceau، باش ما يجوناش حلوين بزاف. ما كنا نديرو من التحت، نديروه غير من الفوق، ونرمدوه في السكر comme des beignets كيما les beignets اللي نشروهم. تحبوا ديروا هكذا، نديرو le tout، نديرو le tout. Voilà هاوليك le beignet. نتوما واش تحبوا؟ تحبوا ديروه complet، تحبوا ديروه نص. نزيد وحده معكم بعد نكمل انا الباقي. هاوليك نحكموها هكذا la confiture، ندهنوه كامل، نحطوه في le sucre، ندهنوه ما يقولوا envers et endroit. Voilà ونكملو نروليوه، on le roule dans le sucre هكذا. Voilà ونحطوه de côté. هامليك نكملو كاع les beignets تاعنا، من بعد تشوفوهم العشية كينشفوا et tout ça، تشوفوهم في la présentation. هامليك les donuts تاعنا راهم واجدين، شوفوا كامل. هامليك les beignets. Bien sûr, les beignets كي ينشفوا، شوفوا، يولوا يبانوا، يسمى تحبوا تعاودوا تزيدوا le sucre. شوفوا من الداخل كيفاش جاو. هكذا وصلنا la fin de la vidéo. الله يفرقنا بلا ذنوب.